خليه راه ما عرفتش كيدير دابا، شنو اللي وحلو دابا، راه كيقلب دابا، كيقول دابا علاش كيخططو، حيت انا نهار الاول قلتها ليه، انا نهار الاول قلتها ليهم شحال هادي، يلاه بدات l'audit كنت معاهم في groupe، كانت كريا groupe فيه شي 70 واحد، كان غير الطبالة كيما كتقولوا، غير الطبالة ديال بصح. وكان جات شي حاجة روتيني راه كناخدها، ما جاتش الله يعاون صافي. المهم ما كاينش داكشي ديال، كاين شي وحدين ما كيبقى سيمانه شهر كيطلع عندهم، راك حب راك حب. انا ماشي من هادوك، انا ما كنتش كنطلع كنقول راه فهمتيني، جات شي حاجة مرحبا، ما جاتش ما باغي والو الله يعاون صافي. المهم اللي جات كنغمض عيني حيت ما كنتش محتاج ليهم اصلا. واش قلت لهم؟ قلت لهم واحد النهار في groupe، واحد النهار في groupe بحال هذا كيضحكوا بيناتهم بحال كانت شي حاجة، قلت لهم انا واحد البنت في كازا. فاش قلت لهم؟ قلت لهم اقسم بالله ونهار نسمع شي حاجة على الشركة كديروا الوجهيات ليلاني غيكون هذاك هو نهار الكفس عندكم. شوية كان الدراري كيلوحوا ليا واحد ال retrait، قال لك ها واحد راه داز ليه ال retrait كاع ما قلت كديروا الوجهيات. قلت لهم اودي ما كاينش retrait، ما داز حتى واحد. قال لك ها هو، قلت لها راه الدليل، حيت دوك اللي كياخذوا retrait ما كاينش عطيو الدليل، انت راه كتاخذ retrait ما كاينش تعطي الدليل وانت في عز الازمة وكتاخذ فلوس، ما كاينش تقول انا كناخذ فلوس تفضح الشركة، فهمتي؟ راه غتبقى ساكت وتبقى تاخذ. ولكن الا كان كيعطيو شي وحدين اخرين مثلا في الريزوات، بحال مثلا في ال réseau ديال محسن كيعطيو شي واحد، وال réseau ديال حسنية الحاج ما كيعطيوش، وال réseau ديال منير كيعطيو، وال réseau ديال سعاد ما كيعطيوش. راه بطبيعة الحال هذه هي اللي كتسمى الوجهيات، فهمتي؟ باغي تعطي الناس اللي كتطبل صافي، ما تعطيش لصحاب ال réseau، باغي تعطي ال réseau عطي لكلشي. انا قلت لهم، قلت لهم شوف الا كانوا الا بانوا الوجهيات هنا وكنعطيو لعباد الله راه غادي نفرقعوها. قال لك لا راه لقيتي الدليل جيبو صافي. بقات هكاك. وقلتها لهم ديك النهار، ديك النهار فاش خرجت من ال groupe، خرج محسن، خرج بحنايك، انا قلتها لهم انا وخرجت، قلت لهم شوف كنا كنقولوا بان الدليل، ولكن كاينه ادلة بان الشركة كدير القوالب وكتسبق العائلات، الناس اللي بغاو كيسبقوا الريزوات اللي بغاو، غادي نقلبوا الفيستو. عيط ليا هو قال لي لا ما ديرش، اش هذا انت صاحبي عقلية الدراري الصغار، انت ومحسن صاحبي تبرهشتو كاع، حشومه صاحبي، ما كناش كنتوقعوا منكم هذا الشيء، ما كناش. قلت ليه سير دوا، انت كتقول مدير شبكة ما عندكش علاقة بالشركة، ملي كنطلبوا شي حاجة كتقول انت بعيد على الشركة، انت موزع بحالنا، وخليك موزع بحالنا، ياك انت موزع وخليك بعيد، خلينا حنا نتقاتلوا مع الشركة، حنا موزعين، الادارة انت ما عندكش دخل فيها، علاش كتدافع عليها؟